الواد عامل ايه؟ زينب بخير. زينب عامله ايه؟ تكون عامله ايه يعني؟ كويسه وهي مرميه في الحجز، ربنا يسترها معاها ويفك كربها، دي احسن واحده في اخواتها. ايه مش عاجبك الكلام؟ لا عجبني، عجبني قوي. بس عصام باشي بعت لك السلام وبيقول لك ورق الطلاق نعيمي اتأخرت. غور غور لك ترك وبلغ عصام بيه انا طالع، ولما اطلع يقول على روحه يا رحمن يا رحيم. انا مش حامد يد عليك، انا عندي اوامر ان ابلغك وبس. بكره يوصلوا خبر طلاقها والا هطلعك من الدنيا يا بدري، وانت عارف ان انا شغلتي طربي اساسا. يا حلوة يا حلوة، عاملة ايه؟ طمنيني عليكي. بسم الله الرحمن الرحيم. معلش يا اختي حقك علي، بس بالك الدكتور طمني الحمد لله وقال لي الجرح من على الوش بس وحتبقي ان شاء الله زي الفل. ده انت كمان حتى لو عاوزانا نطلع شوية نطلع وماله. نروح فين؟ ايه شموا شوية هوا نتمشوا كده ولا كده وترجعي في الاخر بيت جوزك. هو انا ليا بيت؟ يعني ايه؟ هو اهدي اللي لكي بيت. امال؟ طب بصي كده حواليكي، ما شاء الله ما شاء الله، كل ده مش بيتك؟ يا سلام يا سلام. امال يعني ايه السرايا الحلوه دي كلها؟ حسن جايبها لمين؟ ده البلد كلها بيتك، هو احنا قليلين ولا ايه؟ رايحة فين؟ يهمك في ايه؟ خايفة عليكي؟ انا مش عايزة حد يخاف عليا. عذركي والله، قلبك مجهور على ولدك، ده انا لو منك اجيب لبنى دي تحت يدي واقتلها قدام البلد كلها. بس انت عاقلة وهتسمعي الكلام. لا عاقلة ولا كاملة، ومش عايزه اتكلم مع حد ولا اسمع كلام حد. ما تطلعيش اللي جوايا، لو طلع محدش من العيله دي هيمشي على رجليه. عارفه عارفه والله. اقول لك على حاجه، تعالي اقعدي في بيتي واللي اقول لك عليه اعمليه. ليه ان شاء الله؟ شغل عندك؟ لا اعوذ بالله، ده انت بنت عبد الله يعني من العيله ملزومه مننا، واللي اقول لك عليه يا ريتال لازم تعمليه. عايزه انا الم التراب من تحت رجليكي واحطه على راسي واقول الله صح؟ والله مش بعيد تكون انت اللي قلت لابنها تعمل فيا كده. شوفي البيت. طيب انا لا هقول لك انت صح ولا انت غلط، انا هقول لك على حاجه واحده وصدقيني، أنا بخاف عليك يا ريتال. أقول لك على حاجة، موت ولدك كسر ظهري. بالك أنتي بيجيني في المنام أشوفه حلو بيضحك ماسك في يده لقمة طازة كده ونضيفة، أضحك له كل وقت، هات حتة أنا جعانة، قول لي ها ما كان الأكل في يدك، العيش كله كان معاكي، قطعتيه ورميتيه، ما فهمش،
وكله جعان. تعال هتحت كل جعانة اعجن واخبز من الأول، بعدين أشوف نفسي كده قاعدة بعجن واخبز وأحط في الفرن وأطلع رغيف كبير طازة وريحته حلوة. قبل ما أمد يدي أبص ورايا ألقى أبوكي وعبد الحكيم وفريدة شايلة ولادها بصوله بيضحكوا. أقول لهم تعالوا كلوا، يقولوا لا ما ناكلش، لازم كلنا نكونوا قاعدين. أقول لهم مين؟ مين كلكم؟ يمشوا يمشوا مع ولدك ويسيبوني لوحدي. ألقى روحي ببكي، أقول كانوا عايزين إيه؟ كانوا عايزين إيه؟ وأقوم من النوم، ريحة الرغيف حواليا بس مش قادرة أمد يدي، مش لاقياهم. أقول صح، هم عايزين ألم العيلة تاني، ألم العيلة ونقعد كلنا مع بعض ناكلوا تاني مع بعض. مش كده يا ريتال؟ مش كده؟ رد علي صح ولا لا؟ صح يا مرات عمي، صح. ريتال زين مروان، طمني على نوح وعامل ايه؟ تقلقي شي، هو مع عمتي واخده بالها منه. زين تعالي يا زين، تعالي اقعدي. انا ما عرفتش ارد عليكي، بس لازم تعرفيه ان مهما حصل عمري ما هسيبك، وان شاء الله كلها يوم ولا اتنين وتطلعي برا إن شاء الله. طمني على ماما عاملة إيه؟ شهد بيقول إنها مش هتقعد أكتر من كده. أنت مصدق إنها؟ مصدق أو مش مصدق، أنا جايلك أنت وبس يا زينب، أنت وبس. عارف أنا ما كنتش عاوزة أقابلك ولا كنت عاوزة أحس إن أنا محتاجة لك. عارف وفاهم، أنت كنت عاوزة تثبت إن إحنا غلطانيين، انك ممكن تنجحي من غير ما تحتاجي لاي حد فينا. لا، انا كنت عاوزه اثبت لنفسي ان انا مش محتاجه فلوس اي حد فيكم. بس اعمل ايه؟ انتوا اهلي، ما اقدرش استغنى عنكم. زينب، انت طلبت مني ان انا اطلقك، ودلوقتي انا بطلب منك نرجع لبعض. مروان، احنا ممكن ناجل الكلام في الحكايه دي؟ مش حاسة احس ان انا باخد قرار تحت ضغط، معلش عشان خاطري. حتى لو فكرتي ولقيتي ان ده احسن لك انا موافق، بس برضه مش هسيبك. انت قلت لي ان انا عمري ما حبيت وجريت ورا فريدة وضيعت نادية وتجوزتك عشان احساس كداب جوايا، صدقيني حياتي انا اللي ضاعت مش هما. انت حقيقتي الوحيده، ايوه، بس كان لازم يبقى في واحد تاني يعرف يتعامل مع الناس اللي عايشين حواليه. كان لازم اتبدل واتغير، كل ده كان غصب عني، كان لازم اعيش بوشين اقول لنادي ان انا بحبها، عارف في بيني وبينها مسافات كبيرة قوي، وأهرب لفريدة وأنا عارف إنها مش مناسبة لي. لما
كنت معاها ببكي علشانها مش علشان انا. هما اللي ظلموني مش انا اللي ظلمتهم. نادية كانت عايزه تتجوز مروان وبتاع حكيم عشان تجي تحريم البلد وتقول ان انا اتجوزت احسن واحد فيها، مش وهم اي حاجه بعد كده. وفريده كانت عايزه ترجع شبابها وحياتها اللي ضاعوا مع جوزها الاولاني، لكن انت الحلم اللي حاولت افسره وحاولت احججه وبطلب من ربنا كل يوم اللي ما صحاش منه ابدا. والله العظيم ما احبك.